الحمد لله الهادي إلى الصراط المستقيم، وفق من شاء برحمته إلى سلوك سبيل جنة النعيم، وأضل من شاء بعدله فسلك طريق الجحيم. أحمده سبحانه على إحسانه القديم، وأشكره على فضله العميم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الإله الحق المبين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله إمام المتقين وقدوة المهتدين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وصحبته وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ثم أحيي جمعكم الكريم بمختلف مقاماتكم الرفيعة تحية مباركة من عند الله، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن عجب أني أحن إليهم، ومن عجب أني أحن إليهم وأسأل عنهم من لقيت وهم معي، وتطلبهم عيني وهم في سوادها، وتطلبهم عيني وهم في سوادها، ويشتاقهم قلبي وهم بين أضلعي. فأنادي الأخ عبيد الرحمن ركن الدين أن يتلو شيئا من القرآن الكريم. أيها الزملاء، اليوم نحن نعقد حفلة ثقافية أدبية علمية، أي نعقد الحفلة الحوارية. هذه الحفلة تختلف وتمتاز من سائر الحفلات العلمية، واختار النادي العربي موضوعاً لكم هو منذ 40 سنة لم تتكلم إلا بالقرآن. واقتطف هذا الموضوع من كتاب روعة البيان عن طريق الحوار للأستاذ محمد علاء الدين الندوي حفظه الله. قد ذكر صاحب الكتاب تحت هذا العنوان حوارا بين امرأة صالحة وعبد الله بن المبارك. وميزة هذا الحوار أن عبد الله بن المبارك حينما يسألها عن شيء فلا تجيب كل الأجوبة إلا بالآيات القرآنية. أضرب لكم أمثلة. قال لها عبد الله: أنت منذ كم في هذا الموضع؟ فقالت له: وثلاث ليال سويا. وقال لها عبد الله بن المبارك: ما أرى معك طعاما تأكلين. فقالت له: هو يطعمني ويسقيني.
ثم قال لها عبد الله: بأي شيء تتوضئين؟ فقالت له: فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. وقال لها عبد الله: لماذا لا تتكلمين مثل ما أكلمك؟ فقالت له: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقد جرى هذا الحوار بينهما مثل هذا من البداية إلى النهاية. يا شباب الإسلام، ها هنا يبرز السؤال: لماذا لا تتكلموا إلا بالآيات القرآنية؟ إذا سأل عبد الله بن المبارك أبناءها فأجاب أبناؤها: أمي منذ 40 سنة لم تتكلم إلا بالقرآن مخافة أن تزل ويسخط عليه الرحمن. يا شباب الإسلام، لفتوا أنظاركم إلى ناحية أخرى تدل أجوبتها على بلاغتها وفصاحتها وإتقانها في مجال اللغة العربية وشغفها بالقرآن الكريم. وقد ظهر هنا أن هذا القرآن معجزة خالدة التي تتحدى الأجيال والأمم على كر الأزمان ومر الدهور. ولله در شوقي حيث يقول: جاء النبيون بالآيات فانصرمت، جاء النبيون بالآيات فانصرمت، وجئتنا بكتاب غير منصرم، آياته كلما طال المدى جدد، آياته كلما طال المدى جدد، يزينهن جمال العتق والقدم. فلا يزال القرآن بحرا زاخرا بأنواع العلوم والمعارف، يحتاج من يرغب الحصول على لآلئه ودرره أن يغوص في أعماقه. ولا يزال القرآن يتحدى أساطين العلماء والخطباء ومصاقيع الفصحاء والبلغاء بأنه الكتاب المعجز المنزل على النبي الأمي، شاهدا بصدقه ويحمل بين دفتيه برهان كماله وآية إعجازه، ودليل أنه الوحي الإلهي المعجز بتنزيل الحكيم العليم، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. ومن معجزة هذا القرآن بأنه مع قلة الحجم متضمن للمعنى الجم، وبحيث تقصر الألباب البشرية عن إحصائه والآلات الدنيوية عن استيفائه. ونسيت آية، يعني شجرة أقلام والبحر يمده، ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. فألفاظ القرآن هي لب كلام العرب وزبدته وواسطته وكرائمه، وعليها اعتماد الفقهاء والحكماء في أحكامهم وحكمهم، وإليها مفزع حذاق الشعراء والخطباء والحكماء والبلغاء والفصحاء والعقلاء في نظمهم ونثرهم وحكمهم وخطبهم. ولقد أحسن وأبدع من قال: الله أكبر إن دين محمد، الله أكبر إن دين محمد وكتابه أهدى وأقوم قيلا، لا تذكروا كتب السوالف عنده، لا تذكروا كتب السوالف عنده، طلع الصباح فأطفئ القنديلا. يا شباب الإسلام، لا أطيل عليكم بل أتقدم خطوة وأبدأ سلسلة المساهمين، وأنادي الأخ